عجبتنا الجزائر، عجبنا كلش هنا، الله يبارك. انا هنا نقراو والملعب ثاني مليح او كلش هنا، الله يبارك. الجزائر خير الناس، متشرفين. ربي ان شاء الله نربحوا. يلعبوا في وهران تاعنا. ولازم لازم لازم نربحوا، لازم يجيبوا لنا البطولة هذه. وحنا كي شغل انا كيف كيف، كي تربح الجزائر كي تربح موريتانيا كيف كيف.